السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ بخير؟ مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ كيف قيالي؟ كي دوزتوا نهاركم؟ ان شاء الله يا ربي نتلاقاو اليوم في طنجه مع 8 د العشيه. باش بزاف كتقولوا لي واش عاد ان شاء الله يا ربي. دابا جبرتوني غنمشي للدار. شوفوا انا خرجت وخرجت بالبيجامه، غنمشي للدار غنلبس عليا ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي. عرفتوا حط لكم ستوريات وبقيت كنشطب وقتي كيجوني الميساجات. شنو الميساجات؟ كيجوني اتصالات الصراحة اللي كيقولوا وصال ما نزلش المستوى شي واحد. هانا وصل دائما كانت الفوق وعاد بقى دائما ان شاء الله يا ربي الفوق. صراحة كنشكركم بزاف حيت قلتوا لي وصال ما تسوقش للبشر، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. ولا خطيكم عليا. هانتوما هاد الشطابه هادي شطبوا بها شوية شي بعض. جبرتوا لي خدامه كنخمم كنكبر مرة نبدا خصني نشطب شي حاجة وشطابنا الصراحة في هاد الصباح. والله شطابت، عرفتي شحال رميت؟ ما نقول لكمش. ولكن اول حاجة كنشكر الناس اللي كيبغيو وصال من القلب. لا خطيكم اللي يكونوا هانيين. عمركم تشوفوا شي story بحال هذا اللي داز. ان شاء الله يا ربي. وكان وقيلا يكون كان اول story اللي هدرت فيه على شي حاجه. ايوا صافي، مسامحة مسامحة متتبعات الوفيات الغزالات ديالي. انتم اختكم الله عند الروينه. شوف انتما كنتم واقفة التليفون وخدامه كنجمع الدار مرونة مقلوبه. يلا جمعت البيوت، دابا جمعت الحوايج ديال التصبين ودابا نجمع الارض. شوفوا محمد علي جبد لي السبرديلات، جبد كلشي، زول بطوفه من رجلو، كلشي. كلشي غرق ما كتشوفش. ادم كيفاش بزاف على عمل فم. عرفتوا حط لكم ستوريات وبقيت كنشطب وقتي كيجوني الميساجات. شنو الميساجات؟ كيجوني اتصالات الصراحة اللي كيقولوا وصال ما نزلش المستوى شي واحد. هانا وصل دائما كانت الفوق وعاد بقى دائما ان شاء الله يا ربي الفوق. صراحة كنشكركم بزاف حيت قلتوا لي وصال ما تسوقش للبشر، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. ولا خطيكم عليا. هانتوما هاد الشطابه هادي شطبوا بها شوية شي بعض. جبرتوا لي خدامه كنخمم كنكبر مرة نبدا خصني نشطب شي حاجة وشطابنا الصراحة في هاد الصباح. والله شطابت، عرفتي شحال رميت؟ ما نقول لكمش. ولكن اول حاجة كنشكر الناس اللي كيبغيو وصال من القلب. لا خطيكم اللي يكونوا هانيين. عمركم تشوفوا شي story بحال هذا اللي داز. ان شاء الله يا ربي. وكان وقيلا يكون كان اول story اللي هدرت فيه على شي حاجة. ايوا صافي، مسامحة مسامحة متتبعات الوفيات الغزالات ديالي. عرفتوا حط لكم ستوريات وبقيت كنشطب وقتي كيجوني الميساجات. شنو الميساجات؟ كيجوني اتصالات الصراحة اللي كيقولوا وصال ما نزلش المستوى شي واحد. هانا وصل دائما كانت الفوق وعاد بقى دائما ان شاء الله يا ربي الفوق. صراحة كنشكركم بزاف حيت قلتوا لي وصال ما تسوقش للبشر، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. ولا خطيكم عليا. هانتوما هاد الشطابه هادي شطبوا بها شوية شي بعض. جبرتوا لي خدامه كنخمم كنكبر مرة نبدا خصني نشطب شي حاجة وشطابنا الصراحة في هاد الصباح. والله شطابت، عرفتي شحال رميت؟ ما نقول لكمش. ولكن اول حاجة كنشكر الناس اللي كيبغيو وصال من القلب. لا خطيكم اللي يكونوا هانيين. عمركم تشوفوا شي story بحال هذا اللي داز. ان شاء الله يا ربي. وكان وقيلا يكون كان اول story اللي هدرت فيه على شي حاجة. ايوا صافي، مسامحة مسامحة متتبعات الوفيات الغزالات ديالي.